ادي الشغل بتاعه. هو كده كده خلاص شغال. هو في حاجه اسمها ثمره العطاء. ثمره العطاء انا مش هخسر اي حاجه لو فضيت من الاسبوع بتاعي يوم اعمل فيه دورات فري، اعمل فيه محاضرات مجانيه، اجي هنا واوجع دماغي 3 4 ساعات، انا طول النهار شغال والحمد لله متربح. خلاص؟ ثمره العطاء دي ليها سعاده زي السعاده الماديه اللي احنا بنشعر بيها لما احنا بنشتغل وبنبني اموال، دي ليها سعاده. برضه ثمره العطاء دي ليها سعاده اكبر من السعاده الماديه، سعاده نفسيه، صفاء نفسي. الواحد بيحس ان هو قدم رساله، بيحس ان هو عمل حاجه جميله، اسعد الاخر. انا كان في واحده في مؤتمر في نادي المهندسين من فتره قريبه، كانوا بيتكلموا وكان برضه في فقره اسئله كده، حد عنده سؤال خدت المايك قالت انا ما عنديش سؤال، انا بشكر الراجل اللي قاعد ورا دوت ان هو عمل معايا جميل في حياتي في كذا وكذا وكذا، وبتشاور عليا. انا شاورت ورا لقيت هو ده المفروض. انا ما اعرفهاش. قلت لها بتشكريني انا؟ قالت لي اه مستر اسلام. قلت لها انا ما اعرفش حضرتك. قالت لي بس انا اعرف حضرتك من فيديوهاتك ومن شغلك ومن طيب وفؤاد، واتعلمت منك واستفدت منك، ودلوقتي انا مصدره بتصدر شغلها بره وما خدتش كورسات عند حد، كل تعليمي كان من التكاتك اللي بتقولها اونلاين. انا حاجه زي كده عمرها ما خطرت في بالي، لكن كميه السعاده والحاله النفسيه اللي انا وصلت لها في اللحظه دي تساوي كتير قوي بين التربح المادي اللي انا حصلت عليه. تمام؟ ديت حاجه تعلمنا ان في حاجه اسمها ان انا اعمل الخير، وان شاء الله عند ربنا الجزاء اعظم، وربنا بيضاعف الحسنات لمن يشاء. عايزين نجرب مع بعض ان احنا زي ما احنا شغالين نعمل حاجه لله، مش عايز اقولها لله من الاول يعني، بس نعمل حاجه بدون مقابل، شيء ولو بسيط. ده اللي احنا ان شاء الله عايزين نعمله مع بعض. مش هناخد فلوس من جبنا، محدش فهمنا برضه الكلام لازم يتوضح. لا لينا ولا هناخد فلوس من جبنا ولا احنا لا. الكرنيهات اللي اتصرف عليها الافات ديت، في الافات مؤلفه اتصرفت على الكرنيهات دي. الدكتور بيعمل الادويه الواحده في الاتحاد العربي للتجديد التربوي مدفوع ب 500 جنيه. دي الادويه رقم واحد. الادويه الواحده الواحد بس، فهو كده كده الراجل بيتربح وبيقولها عادي انا بشتغل وبكسب يا جماعه. بس ما فيش حاجه ان هو يعملها في الكرنيه. 4 درجات اعلى درجه. الشباب قاعدين على الكمبيوتر قاعدين فاضيين، اعملوا كرنيهات. بس هو الموضوع ببساطه كده. يعني هو البرنامج ده جزء من الشغل الاساسي بتاع المنظمه او الجهه المعنيه. هو كده كده مش ضغط قوي يعني. ماشي تمام. في اي اسئله عندكم؟ اللي عنده اسئله اتفضل يطرحها. اتفضلوا، اللي عنده سؤال يقوم ويتفضل. لا انا مش جاي ازايد على الاتحاد ولا جاي ابيع للاتحاد، اللي عايز الاتحاد يتواصل مع صاحب الاتحاد. انا جاي النهارده اقدم لكم خدمه فري، فمش هزايد بالاتحاد ولا اسمعك. انا لسه جاي وسؤالي وحيد. لو لسه أنا جاي شغال. استنى اسمعنا في المحاضره اللي جايه عشان تسمعها كلها من اول. سؤال بسيط، ردوا او لا. اتفضل. ايه هو؟ انا كنت شغال طول 15 سنه فاتت لغايه 7 سنين فاتت كنت كويس جدا. مشكلتي حاليا التسويق وقف تماما. طيب من 7 8 هندي لك اجابه. مشكله عامه. يعني وقف تماما. ليها عوامل كتير، حاله اقتصاديه، حاله البلد، ليها عوامل كتير. حالة المنتج. فيها وبنحاول نطلع اقصى حاجه نقدر نعملها. هي مشكلتي جوه البلد. احنا ممكن نعمل محاضرات تسويقيه فري، ان شاء الله. للتوعيه. اللغات الجامعات كينجز كوليدج وكولورادو دول سبونسرز ولا دول دي جهات الاتحاد العربي للتدريب التربوي المعتمد منها، ومعانا صور رسميه من جميع اوراقنا اللي عايز يطلع عليها. جامعه كولورادو في امريكا ترتيبها 47 على العالم، كامبريدج في انجلترا الابيض ترتيبها 51 على العالم، جامعه الدول العربيه، جامعه الملك فيصل، طموح في الكويت، الامارات، اي حد عايز يسال على اي اوراق، الاوراق كلها معانا نسخ منها. اتفضل. حضراتكم دلوقتي قلتوا ان في منهج تربوي للمدرب لازم ياخده او كورس بياخده عشان يبقى مؤهل بيه. استاذ اسلام شرح او قال ان هو بالنسبه كمفهوم مثلا بالنسبه للريزم مش بتاعه او كجلود مش بتاعه. لا في حاجه معينه لازم نتفق عليها. الحرفه دي بتاعت حضرتك. ده اللي انا بتكلم فيه. الحرفه دي بتاعتك. لا انت عارفه هقول لحضرتك على حاجه. انت عارفه بتشتغلي ايه، لكن هتوصلي المعلومه ازاي، او هتقفي تشتغلي مع الناس ازاي، او هيتفاعلوا معاكي قد ايه، دي بقى القصه بتاعتنا. ما عندناش ازمه، احنا بنتكلم ان انت حضرتك تاهلني انا او انا هاخد شهاده معتمده ان انا مدرب معتمد او مؤهل ان انا ادرب. فن زي فن الديكوباج، انا ما ينفعش حد يجي يقيمني ان كان مدرب او متدربين، ما ينفعش اقيمه لان ده فن حسي. انا بشتغل بحس مش جلود. مين اللي قال ان هيقيمك مدرب او مدرب؟ ما هو ده اللي انا عايزه افهمه. ما احنا لو هنتكلم ان انا هقيم المتدربين والمدربين على الفن ده عشان هو ياخد شهاده معتمده ان هو مدرب، ان
هو ان ده يعني غلط او ايه الصح عنده او ايه الديفول عنده، على فكرة ده مش صح في الفن ده بالذات. الحمد لله انا دكتور اكاديمي تمام، وخبره في الخليج اكتر من 15 سنه. قدمت لما لسه قايل دلوقتي 8 مؤتمرات هنا في مصر على مدار سنه ونص، 38 مؤتمر دولي. ولما بيحصل مؤتمر انا اللي بعمله، وعندي من العلم بفضل المولى عز وجل ما يكفي ان انا ادير منصه، واهو الاستاذ شمروخ اهو واقف موجود معانا وحضر. انا ما فيش مؤتمر قعدت رأست فيه لجنه علميه. كل حاجه وليها تمام. ولو حضرتك شايفه ان اي شخص ما ينفعش ان هو يقيم، يبقى حضرتك غلطانه. لا انا بقيم بالنسبه للجوباش وفينش بقى، احنا مالناش دعوه لكن بالشخصيه. كتاسيس حاجه في فرق ان ده فن في فرق حسي انا بحسه. في فرق بين الشخصيه والمنتج. الشخصيه حاجه والمنتج حاجه يعني ثانيه. انت في التدريب ده بتأهلني كشخصيه، بأهلك كشخصيه، بس ماليش دعوه بالمنتج. المنتج ده قصه ثانيه، ده بتاعك. انا بتكلم على المنتج، انا بتكلم على المنتج، مش بتكلم على مش الشخصيه. احنا اللي هنقيم. حد عنده مش احنا اللي هنقيم. حد عنده سؤال يا جماعه قبل المحاضره؟ الاسلام قال ان احنا لو هندرب حد في الفلوس حد يعني محتاج كده، حضرتك هتقدر ان انت تكون مجموعه والمكان يبقى موجود؟ بالمجان احنا مش هنعمل لود عليكم، احنا هنحط لكم المجموعه اللي احنا هنوفرها لكم. اذا كان عندكم 8 فاحنا هنحط لكم بس مجاني عندنا في الجامعات الاساسيه بس، وهندفع لكم فيها رسوم رمزيه مش هتكلف لكم هي تحدد مصير طلبات الناس اللي عايزه تدرب. يعني طلبات الناس اللي عايزه تدرب. اي حد عايز يبقى مدرب معتمد في الاتحاد، زي ما قلنا هيتبع الثلاث خطوات. هيقدم برنامج تدريبي مكتوب فيه السيره الذاتيه بتاعته، مكتوب الصوره بتاعته على الصفحه عشان هنزله ان شاء الله في اول النهارده. تمام؟ انا عماله مدير عام في هوايتي الشغل يعني. اوريدي بقالي 3 سنين بتابعهم في مجال الشغل وعليهم في منهم هنا كتير على القصه دي. عند الاستاذ اشرف. ايوه عند الاستاذ اشرف. فلو في اي حد عندكم يحب يجي يتعلم انا مش عارفه اشيل. مبادره جميله. عندي مكان فين يا استاذ؟ في دار الضيافه جامعه جنة. انا لسه جايه من المكان في عين شمس؟ عين شمس دار الضيافه عند الاستاذ اشرف. استاذ اشرف ماشي هبينها بقى. كل يوم سبت هتجمعهم الناس اللي قلقانه من الاماكن كتير يا جماعه، والناس كتير فاتحه الاماكن بتاعتها فري بالمقابل. اتفضل يا استاذ ايمن. فئه ثانيه تتابعوا معانا على الصفحه، والكورسات اللي هي اللي احنا بنقدمها فري، والحاجات اللي فيها دعم اللي احنا بنقدمها لكم ممكن تستفيدوا فيها. وعلى فكره انا بنفسي بس افوق شويه عشان انا عندي سفر مضغوط اليومين دول، هقدم لكم برنامج الثقه في النفس والاداء الناجح، هقدمه لكم بنفسي. بس هو برنامج طويل 8 محاضرات، وكل محاضره لا تقل عن ساعه ونص. هعمل لكم جروب واتساب، واللي عايز يستمع لي فيه هيبقى كل اسبوع محاضره، هيبقى 10 جنيه، وده هيبقى ليا انا بنفس الحلقه، وهيتنقل على حوالي 5 جروبات. في حد تاني عنده اي اسئله؟ شكرا ليكم، السلام عليكم. حبيبي يا جميل.